السلام عليكم البنات، ان شاء الله راكم كامل ملاح. اليوم شحال وانا نخمم ندير هاد la vidéo، اخيرا قررت نديرها وعزمت. Bon، حبيت برك نهضر على différence بين la Foreo Luna Mini 2 l'original و la copie. على بالي شغل نشوف بزاف بنات هكا ما على بالهمش واش هي la différence à part السومه. دوك انا هادي عندي l'original، ما عنديش la copie. هادي شراوها لي عندها واحد 6 mois، 5 mois هكاك، 6 mois، 5 mois. شراوها لي من le site foreo.com، 2.5 ملاين، الله اعلم، ماشيتهاش انا، شراوها لي، بصح normalement 2.5 ملاين. Bon، كيما على بالكم توصل في boîte كيما هادي بها ب la copie، نفس الشيء، نفس l'emballage، نفس la boîte، la Foreo Luna Mini 2، نفس كلش. من هنا comparé تها هنا في ميلا عند le cosmétique محرز، جابها هو تاني. هادو كاين قدها هي كاينه. Bon، رحت comparé تها، رحت عنده قلت له انا عندي l'original، قال لي جيبي لي نشوفها، ديتها له، comparé ت انا مع la copie، هو compara مع l'original. Bon، تجي normal هكا، boîte عادي، نفس الشيء، كلش كيف كيف، boîte هك. انا خيرت هذه la rose fuchsia. هي في ال site كان 5 couleurs ولا 6 couleurs ولا 7، ما على باليش بزاف. خيرت هذه من باهيه، ما على باليش كاينين la brosse الاخرى لونا برك فيها la peau grasse، la peau sèche spéciale، بصح normalement في la Luna Mini 2 normalement كامل كيف كيف، الله اعلم. انا اللي خيرت la couleur، ما خيرتش حاجة خلاف. Bon، normal يجي عندها la boîte هادي اللي فيها ال chargeur، même la copie نفس الحكايه، جاية هكا بعد ال chargeur، câble حصل، normal câble هكا تبرونشيه منا من اللور من هكا، نفس الحكايه. انا تاعي من original جاتني معاها هذه كي شريتها من ال site، هذه تاع la garantie. هذا ال numéro هذا كي خرج لي ال numéro هذا، دخلت لل site تاعهم ودخلت الكود هذا، عطاوني garantie. Même لو كان نشري حاجة من عندهم حاجة خلاف ينقصوا لي 10% من ال prix. La brosse تاعي شوية باك فيها شفاري مالصين ولا حسب شوفها منها واعرة بزاف لل nettoyage. المهم، واش حنقول لكم، la différence تشوفي كلش كيف كيف، chargeur، boîte، كلش. المهم تشعل منا، تفيبري، تزيدي تنقصي، نفس كلش عادي. الضو هذا ما يبقاش شاعل، كل ما شوف كل 15 ثانية تحبس ويشعل هذا، تعاود تزيد كيما هكا 15 ثانية، كي تحبس ويشعل الضو هكا شغل يشعل ليه 15 ثانية. Bon، حبيت برك نهضر la différence بين la copie، l'original هي la copie par rapport l'original جاية يابسة. هادو الشعرات تاعها يابسين وماشي غاتيين كيما الشعرات هادو، جايين قلع même الخدمة هكا. شفتو هنا الحرف، هذا الحرف تبان شغل انتي لصقتيها بال colle rapide، ماهيش propre، ماهيش la finition ناقصه، même الشعرة هادي يابسة. بصح هادي l'original تلقاها طرية وحنينه، طرية بزاف. وحال تقولي هادي لو كان سيليكون، تقولي بالك ما باش شغل طرف ولا قماش. هذه هي la différence. À part الخدمة، ما نكذبش عليكم ما سيتش انا la copie. مهم شي اللي على بالي بها الحاجة l'original خدمتها خير في اي حاجة، تليفون ولا robot، mixeur، كلشي l'original. La copie قادرة هكا من ضربه بعد غلطات يروح كلش. قادر ساعات تصلح لك الحاجة وساعات اغلبية ما تصلحش la copie. L'original حاجة باينة، l'original حاجتها مليحة، خدمتها مليحة وتطول وتعيش لك. الخدمة تاعها في la peau، ما نكذبش عليكم انا على بالي بهذه l'original حاجة باهيه بزاف هايلة، نغسل بها صباح وعشية، و même ندير بها شغل ماساج هكا من داك، مش دايما ندير بها ماساج هكا كي نحط la crème hydratante ولا. بصح جدك شحال واعرة ال nettoyage، تشلي تشلي تغسلي تغسلي، دي فيها واحد الشهوبه هكا، نحيها وتعاود ترجعها كيما راكم تشوفوا. المهم هذه la différence البنات، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. دوكا لو كان وحده مجربه la copie وما ودامت لها وعاشت لها وعجبتها، ماذا بيها تقول لنا، بل الواحد ما يبقاش حاط في راسو باللي شغل فكرة غلطه والله. هذا ما كان، ويعطيكم الصحة وبقاو على خير.